مساء الخير، عاملين ايه؟ آه، كتير منكم اللي متابعني هيبقى عارف ان انا من الناس اللي بتفضل قوي قوي الاونلاين تيتشنج، او بحب التدريس عن طريق الاونلاين. بس كنت عايزه ادردش معاكم شويه بقى في موضوع الاونلاين تيتشنج ده، عشان يعني بياخد مني افورت رهيب قوي ان انا اقنع ولي امر بيه او طالب او تفر. تمام، فقلت اتناقش شويه معاكم كده واشوف اراء الناس اللي اشتغلت اونلاين وجربت، والناس اللي لسه ما جربتش، او الناس اللي جربت وما كملتش. عايز اعرف منكم شويه حاجات كده، ويا ريت تقولوها لي عشان هيبقى في مفاجاه قريب تخص الاونلاين تيتشنج. بس عايز اعرف في بيرنت كده اول ما تحكي لهم يلا بينا نشتغل اونلاين، نيفر نو واي، مش هنشتغل تي اونلاين، لا ابني مش هيفهم، ابني مش هيستوعب من غير ما نكون اخذنا التجربه. الناس دي بقى لما بتجرب هي نفس الناس اللي بتكمل، اوكي؟ فانا عايز اعرف من الناس دي كان ايه الحاجه اللي كانت في دماغها متخيلاها عن الاونلاين ولقيتها مش موجوده، او لقيت حاجه افضل. طيب والناس اللي جربت الاونلاين وبعدين رفضت رفضا تاما وما كملتش في الاونلاين، كان ايه الاسباب؟ ايه الحاجه اللي انتوا لقيتوها ناقصه او الاونلاين ما قدرش يوصلها لكم كويس؟ لان احنا عارفين اصلا الاونلاين ده الفيوتشر بتاع الليرنينج عموما، وكمان مش بس في الانجليش تيتشنج، او مش عشان انا انجليش تيتشر مثلا، لا ده حتى القران والحاجات كلها تقريبا، ده في سبورتس بشوفها بتتاخد كمان اونلاين. فايه الحاجه اللي خلتنا لا مش هنكمل؟ عايز اعرف برضو المساوئ بتاعه الاونلاين من وجهه نظركم. كمان بقى الطلبه مثلا، ايه الحاجه اللي انت بتقول لا مش هاخد اونلاين بسببها، وايه الحاجه اللي جدا انا عايز اخد اونلاين؟ عايز اعرف برضو من التيتشرز اللي جربوا يشتغلوا اونلاين، ايه الفرق؟ ايه اللي حسيتوه؟ ايه الاختلاف؟ ليه هنكمل اونلاين مش هنكمل اوفلاين؟ او ليه لا مش هكمل اونلاين؟ او ليه اصلا مش عايز اجرب ان انا اشتغل سيشنز اونلاين؟ ايه الحاجات اللي متخيلينها من هنا مش موجوده هنا والعكس؟ يعني ضروري تقولوا لي الكلام ده.